بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي المشاهدين، السلام عليكم وبركاته. هذا هو الميني جديد ل RS 8 تقريبا، كامل géant mini ل RS 8. كدير واحد تحديث جديد يصير كما هكذا اخواني. اش نقول لكم اخاوتي، لازم قبل ما دير تحديث جديد لازم تجيب flash disque ودير قنوات تحفظهم في ال flash disque باش تقدر دير، خاطرش كيما دير قنوات كامل يروحوا، قنوات كامل يروحوا ويرجع à zéro. يعني حتى ال serveur اللي عنده Linux ولا حتى اي حاجة يروح ما يبقاش. لازم كلش دير له الاحتياط تاعك قبل ما تفلاشيه، لان هذا يدي خطر. ولهذا اعزائي، هذا ما باش ننصحكم، لازم ديروا الاحتياطات تاعكم، تجيبوا flash disque، تزل القنوات اللي راكم مستحفظ بينها في التحديث القديم، ديروا ومن بعد هذه هي، وشكرا.